اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يلا بينا نعمل النهاردة أحلى وأسهل طريقة كنافة. طريقتنا النهاردة يا جماعة طريقة اقتصادية جدا، طريقة زمان. إن شاء الله هنعمل طريقة مش مكلفة خالص، بسيطة، وتغيير حاجة نفرح بيها ونفرح ولادنا بيها. زي ما انتم شايفين هنعمل النهاردة كنافة. لما تحبي تعمليها بالطريقة دي لازم تجيبي كنافة تحطها في الفريزر على طول، علشان وانتي بتحاولي تفتيها من بعضها كده يعني تكون سهلة معاكي. لازم تحطها في الفريزر الاول، بعدين تخرجيها تبدأي تفكيها بالطريقة دي. على فكرة بتكون سهلة جدا وانت بتعمليها بالشكل ده. انا حسيت ان الكمية كبيرة شوية، فاضطرينا ان احنا نشيل منها برضو لان عشان الصينية وكده. خلاص بدأت بعد ما اتعملت معانا فتت كلها من بعضها. هنجيب معلقتين سكر بودرة نحطها عليها. سكر اضربيه في الكبة هيكون ناعم معاكي، حطي عليها وخلاص. معلقتين كده او 3 وابدأي بقى لفيه بيها. نبدأ طبعا نخليه كله يوصل لكل حاجة فيها. طبعا لغاية دلوقتي الطريقة تمام وسهلة معانا. خلاص كده هي بدأت تكون جاهزة خلاص. نبدأ بقى تاني خطوة هي السمنة. نبدأ نحط السمنة عليها ونلفها بيها. اي نوع سمنة موجود عندك، اي نوع. نبدأ طبعا نخلي السمنة كلها تغلغل جواها كده. هي تقريبا خلاص كده جهزت. بنحاول برضو السمنة توصل لكل الأطراف، كل حاجة. طبعا هنشوف الشربات دلوقتي. تمام. طبعا كلنا عارفين طريقة الشربات يعني. هتبدأي تحط في الصينية سمنة، وبعدين نجيب طبقة من الكنافة نحطها. ونضغط عليها جامد كده زي ما انت شايفة كده، لازم تضغطي عليها. زي ما قلت لكم حاجة مش مكلفة خالص، كل اللي يتحط عليها زبيب وشوية جوز الهند وبس. كنافة اقتصادية جدا مش مكلفة خالص، وان شاء الله هتعجبكم. دي الطبقة التانية طبعا.
لازم برضو نضغط عليها يا جماعة، لازم تضغطي بيها جامد كده، عليها جامد. خلاص كده هنجيب بقى كبش سمنة نحطه عليها زي ما قلت لكم، اي نوع سمنة موجود. هندخلها بقى الفرن، خليكم معانا زي ما انتم شايفين ما شاء الله حلوة جدا. طبعا بنسقيها بالشربات، الشربات بتاعنا يكون بارد يا جماعة. وهتاكلوا احلى كنافة. جربوا الطريقة دي، مش مكلفة خالص، طريقة اقتصادية جدا وسهلة وسريعة. هنجهز بقى الصينية، هنقطعها بالسكينة. طبعا الشربات بنوزعه في كل مكان فيها عشان يوصل للأطراف في كل حاجة. نبدأ بقى نقطعها. طبعا احنا بنقطعها وهي لسه سخنة. هنحاول نشيل، ايوه حتى منها كده. ما شاء الله طعمها تحفة. السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين.